الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحباب، هذه الليلة مع محمد صلى الله عليه وسلم. كيف يطيب المجالس بدون ذكره صلى الله عليه وسلم؟ محمد صلى الله عليه وسلم دعا إلى الله عز وجل فعاداه قوم وآذوه أذى شديدا، حتى أنهم ألقوا السلى بعد أن تلد الدابة، أخذوا هذا السلى ووضعوه على ظهره. لماذا؟ قالوا لنرد محمد عن دعوته لكي لا يدعو إلى الله عز وجل، وقد دعاهم قال قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، فآذوه أذى شديدا. وهذه سنة الله عز وجل، هذه سنة الله عز وجل أن يجعل للأنبياء من يعاديهم. انظر ماذا يقول الله عز وجل. يقول الله عز وجل: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وانظر في الآية الأخرى ماذا يقول، ويقول: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. فلما آذوه أذن لصحابته بالهجرة، الهجرة الثانية، الهجرة إلى المدينة. وعلم كفار قريش ما دام أنه سمح لصحابته بالخروج والهجرة إذن سيخرج خلفهم، فقالوا نعقد مجلس الشورى. عقدوه في دار الندوة، وكان واقفا على الباب رجل في هيئة شيخ أعرابي. قال: اسمحوا لي بالدخول. قالوا: من أنت؟ قال: شيخ من الأعراب، شيخ من نجد، أريد أن أشارككم التخطيط لقتل محمد ولن تعدموا لي رايا. أتدرون من هو هذا الشيخ؟ إبليس. تصور في شكل شيخ نجدي عليه المهابة، فلما سمعوا منه هذا المقالة قالوا: ادخل. فدخل وأخذ البرلمان مجلس الشورى عندهم يتداولون: ماذا نصنع بمحمد؟ قال أحدهم: نرى أن نحبسه، ندخله السجن ونريح أنفسنا منه. قالوا: والله هذا ما هو برأي. طيب ليش ما هو برأي؟ لماذا ليس برأي؟ قالوا: ما يكاد أصحابه إلا أن يقتحموا عليه السجن فيخرجوه منه، أعطونا رأي آخر. قال أحدهم: أرى أن ننفيه من مكة، كما يقولون ننفك منه من شره كما في نظره. قالوا: والله ما هذا برأي. طيب لماذا ليس برأي؟ قالوا: تعلمون أن محمدا صاحب كلام جميل وتأثير في الناس، كلامه وحي يوحى من عند الله عز وجل، كيف لا يكون جميلا وله تأثير في الناس؟ ما يكاد أن إذا خرج أن يجتمع عليه الناس ثم يقتحم علينا مكة. ليس هذا برأي، أعطونا رأي آخر. فقام فرعون الأمة أبو جهل قال: الرأي عندي. ما هو رأيك يا أبا جهل؟ قال: رأيي أن نأخذ من كل قبيلة شابا نسيبا قويا، نسيبا يعني ذو نسب، قويا شاب ليس كبير في السن، ونعطيه سيفا صارما من كل قبيلة، نعطيه هؤلاء الشباب سيفا صارما فيضربون محمدا ضربة واحدة فيقتلوه، فإذا قتلوه تفرق دمه في القبائل، فلم يستطع بنو عبد مناف أن يقاتلوا القبائل فيرضوا بالدية. أول من ختم على هذا القرار من هو وهذا الرأي؟ إبليس. قال: هذا هو الرأي، واتفقوا على ذلك. والله عز وجل ينقل لنا هذا الأمر بعبارة عندما قال سبحانه وتعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. انظر كيف يصور الله عز وجل هذه التخطيط في كتابه العزيز. وينزل جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد لا تنم في فراشك هذه الليلة فإن كفار قريش قد قرروا قتلك. فيخرج صلى الله عليه وسلم في عز الظهيرة وهو متقنع، يعني مخفي وجهه، متلثم، ويذهب إلى من؟
إلى صديقه ويطرق عليه الباب، إنه الصديق أبو بكر رضي الله عنه. أبو بكر رضي الله عنه، الرافضة، الشيعة الرافضة ما يبدأون مجلس من مجالسهم إلا ويقولون لعن الله أبو بكر وعمر، كأنهم يقولون يا محمد ترك ما عرفت تختار أصحابك. هذا شك في النبي صلى الله عليه وسلم، كانوا يقولون ما عرف يختار أصحابه صلى الله عليه وسلم. لكن انظر، أول من تبادر إلى ذهنه من؟ أبو بكر رضي الله عنه، فيطرق عليه الباب، فلما رآه أبو بكر انظر كيف المنظر، فتح الباب فإذا النبي صلى الله عليه وسلم إيش؟ بشى وفرح، لا، فزع. انظر الفزع، رسول الله، كأنه يقول رسول الله ما الذي جاء به في هذه الساعة في الظهر في الظهيرة؟ ما يأتينا الرسول صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة. فلما فزع قال ادخل، فأدخله. قال يا أبا بكر أخرج من عندك. قال والله يا رسول الله ليس عندي إلا أهلي وأهلك، أهلك عائشة وأهلي أسماء. قال يا أبا بكر قد أذن الله لي بالهجرة. أول سؤال، أول ما طلب منه أبو بكر رضي الله عنه قال يا رسول الله الصحبة. قال الصحبة يا أبا بكر، انظر، يا الصحبة يا أبا بكر. قال فبكى أبو بكر من شدة الفرح. يا أخي أنت بتخرج الآن بتقابل أعداء في صحراء قد تلاقي الهلاك، لكنه إيش؟ الإيمان الذي في قلبه وحبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الصحبة يا أبا بكر، فبكى من شدة الفرح. قالت عائشة والله ما كنت أظن رجلا أو أحدا يبكي من شدة الفرح حتى رأيت أبي يبكي من شدة الفرح رضي الله عنه وارضاه. ثم بدأ صلى الله عليه وسلم يخطط للرحلة، وبدأ ماذا؟ يوزع المهام. قال يا علي نم في فراشي ولن يصيبك شيء. عامر بن فهيرة قال أنت راعي الغنم، إذا قرب المغيب فأتنا بالغنم في غار ثور عن جبل ثور لنشرب من اللبن من حليب الغنم ولتدمدم أثر من يأتي لنا بالأخبار. شوف الذكاء صلى الله عليه وسلم، عشان ما حد يعرف أن هناك أثر رجل ولا أثر شخص، فيأتي بالغنم وتدمدم هذه الأثر. وأنت يا عبد الله بن أريقط دليلنا إلى المدينة، وأنت يا أسماء وعائشة يأتون بالطعام. وأخذ صلى الله عليه وسلم يوزع الماء. نام علي في فراشه وكان معه النبي صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل، ثم خرج صلى الله عليه وسلم وقد اجتمع أولئك الشباب على النبي صلى الله عليه وسلم كما يحاط السوار بالمعصم. فلما خرج صلى الله عليه وسلم وضع على رؤوسهم التراب. فلما جاء في الصباح وإذا يأتي من يصيح بهم قد خرج محمد وأنتم نائمون، ففزعوا وقالوا وضع على رؤوسكم التراب، فحسسوا في رؤوسهم وإذا بالتراب. فيخرج صلى الله عليه وسلم إلى غار ثور، وعلمت قريش بالأمر فجن جنونه، وقالت من يأتينا بمحمد فله 100 من الإبل. تدري ايش معنى 100 من الإبل؟ شيء عجيب. إن كنت فقير أصبحت غني، وإن كنت غني أصبحت من الأغنياء. 100 من الإبل. فكلهم الصغير والكبير والذكر والأنثى وكلهم بدأوا يبحثون عن محمد. ويصعد صلى الله عليه وسلم إلى غار ثور حتى أنهم وصلوا إلى غار ثور كفار قريش. قال يا رسول الله، يقول أبو بكر يا رسول الله والله لو ناظر أحدهم إلى موضع قدمه لرآنا. فيقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم يطمئنه لأن الله معنا. قال يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا. ثم بعد ذلك صلى الله عليه وسلم يخرج، يعني بعد أن خف الطلب بعد 3 أيام يخرج صلى الله عليه وسلم وينزل منه. طيب فين اتجه النبي صلى الله عليه وسلم أيها الأحبة؟ اتجه الجنوب ولا الشمال؟ المدينة في الشمال، لكنه اتجه فين؟ الجنوب، يوري عليهم يخفي عليهم خبره، يتجه للجنوب.
صلى الله عليه وسلم ويخرج وهم يمشون، وإذا بذلك الفارس الذي خلفهم، فلما قرب منهم قاصت قدم فرسه، فلما ابتعد أبو بكر والنبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعبد الله بن أريقط قامت الفرس مرة أخرى ولحقهم فقاصت قدم الفرس. المرة الثالثة علم أن النبي صلى الله عليه وسلم محفوظ، قال يا محمد أنا سراقة بن مالك لن يصيبك مني أذى. قال يا سراقة ارجع واخف عنا الخبر وسيسورك الله بسواري كسرى. قال يا محمد سور كسرى ابن هرمز رئيس فارس؟ قال كسرى ابن هرمز. كان يقول والله إني ما أصدق، أنت الآن مطارد، ما أنت محصل لك، ما أنت مجد لك يعني شيء يأويك، توعدني بسوار كسرى. فصدق ورجع. كل ما قابله واحد قال قد كفيتكم الأمر هنا، يعني ما عاد تروا، يعني لا تذهبون، قد كفيتكم الأمر. ويعرج النبي صلى الله عليه وسلم على خيمة هناك، خيمة قديمة كبيرة يعني بالية، وإذا يجد فيها امرأة، هل عندك شيء ناكله؟ قالت والله ما عندي شيء، امرأة فقيرة وعجوز وليس عندنا والله إلا كما تشاهد. قال ولكني أرى في طرف الخيمة شاة. قالت والله ما تركناها هنا إلا أنها إيش؟ إلا أنها هزيلة ما تقدر تمشي مع الصحاف، خلناها تجلس في إيش؟ في الخيمة. قال هل تأذني لنا بحلبها؟ قالت هي عندك، كيف تحلب واحدة هزيلة؟ كانها تقول هذا الأمر. قال إذن لنا. قالت هي عدونك، افعل ما تشاء. فأخذها صلى الله عليه وسلم ووضع يده على ضرعها على ثديها وقال بسم الله بسم الله، فدرت حليبا، ويحلب بيده الشريفة صلى الله عليه وسلم في الإناء حتى امتلأ، ويقول اشربي يا أم معبد، فتشرب. شبعت، اشرب يا أبا بكر، اشرب يا عبد الله بن أريقط، فيشربون جميعا، ثم يشرب بعد ذلك صلى الله عليه وسلم. وكان من أعجب الأشياء التي في السفر، كان أبو بكر رضي الله عنه كان فترة في لحظة من اللحظات أمامه، وفي لحظة خلف النبي صلى الله عليه وسلم، وفي لحظة عن يمينه. كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم أقلقت لي يا أبو بكر، إيش عندك؟ قال يا رسول الله والله أتذكر الرصد، يعني كان عدو يرصدنا، فأتي أمامك أفديك بنفسي، وأتذكر الطلب، واحد يطلبنا من الخلف فآتي من خلفك لأفديك بنفسي، وأتذكر العدو عن يميني وعن اليسار فآتي عن يمين ويسار. رضي الله عن أبي بكر. وبعد 8 أيام يصلون إلى المدينة. أنتم الآن من مكة إلى المدينة كم تستغرق؟ 2.5 3 ساعات بالقطار. هل نحن أفضل ولا هو أفضل صلى الله عليه وسلم؟ والله أفضل هو، لكن الله أعطانا هذه النعم لنرى هل نؤدي شكرها أم لا. لئن شكرتم لأزيدنكم، أم نكفر بهذه النعم ولا، بل هو الله أفضل صلى الله عليه وسلم. ولما دخل المدينة صلى الله عليه وسلم، أهل المدينة أغلبهم ما يعرفه، كانوا يظنون أبو بكر، لأن أبو بكر كان في لحيته شعيرات من الشيب، كانوا يظنون أنه الكبير، أن أبو بكر هو الرسول صلى الله عليه وسلم. فلما حميت الشمس أخذ أبو بكر الرداء ووضعه يقي النبي صلى الله عليه وسلم من الشمس، فعرفوا أن الجالس هو محمد صلى الله عليه وسلم، وأن الذي وقاه من هو أبو بكر رضي الله عنه. ثم استمر صلى الله عليه وسلم في الدعوة. هذه الحقبة من سيرته صلى الله عليه وسلم، هل أستفيد أنا وأنتم منها؟ ضروري نستفيد منها، نعلم أبناءنا. يا أخواني اربطوا أولادكم بسيرته صلى الله عليه وسلم لتعيشوا في هناء وفي سعادة، ليتربوا على منهجه صلى الله عليه وسلم، ما يتربون على أن يكونوا قدواتهم اللاعبين ولا الفنانين، لا، هو قدوتنا صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل يقول من فوق 7 سماوات لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. يا أخي اقرأ كذا يعني مختصر السيرة لمحمد بن عبد الوهاب رضي الله رحمه الله على أولادك. هذا المحب هذا الحبيب يا محب لأبو بكر الجزائري، سيرته صلى الله عليه وسلم وفيها عبر. يا أخي بعد الفجر كلنا نجلس مع أولادنا بعد ليش؟ بعد المغرب، هذه جلسة غالبة. لماذا لا نقرأ صفحة ولا صفحتين من سيرته صلى الله عليه وسلم يرتبطون به؟ يمكن بعضهم والله أني رأيت
شيبان، يقول له من هم الخلفاء الراشدين؟ والله ما عرف بعضهم، الأربعة الخلفاء الراشدين ما عرف. يقول أبو بكر وعمر أظنه مدري، قالوا المهم يعني ما عرف. 4 خلفاء الراشدين ما يعرفهم، فيش يعرف؟ لو قال الفريق الفلاني إيش قال الحارس فلان ولا الدفاع فلان ولا، سبحان الله العظيم. هو وما ترى بتحاسب على اللاعبين، بتحاسب على دينك، صح ولا لا؟ نتعلم في الدين، في المراتب الدين الثلاثة للإسلام والإيمان والإحسان. ويسألك في القبر ما دينك ومن نبيك، ومن ربك وما دينك ومن نبيك، هذا الذي يسأل عنه. فهنا نتعلمه. أول ما نستفيد من هذه السيرة من سيرة صلى الله عليه وسلم التضحية من أجل لا إله إلا الله. بعضهم يقول كيف أضحي؟ أنا أقول لك اليوم بس، لو أتيت قبل الصلاة بعد 5 دقائق ورفعت يديك إلى السماء وقلت اللهم يا حي يا قيوم انصر إخواننا في غزة، نصرت دينك ولا لا؟ ضحيت من أجل الدين؟ أيوه. دعوة لإخوانك المسلمين، تبسمك في وجه أخيك صدقة. يا أخي كف أذاك عن المسلمين صدقة. إذا أنا ضحيت من هذا الدين. محمد صلى الله عليه وسلم ترى ضحى ببلده، خرج من بلده مكة الصلاة فيها 100,000 صلاة، ويخرج منها لأنهم آذوه، وينظر إليه ويقول والله إنك لأحب البقاع إلى الله، وأنك أحب البقاع إلى نفسي، ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت، صلى الله عليه وسلم. من اليوم من الناس من يضحي بدينه، ما هو من أجل دينه، بدينه. بإيش؟ بحفنة من التراب، يقول والله أن هذه الأرض إنها لي ولآبائي وأجدادي وهو ما له منها شيء، صح ولا لا؟ منهم. ومن النساء الآن من تخلع حجابها من أجل سناب، من أجل أن تكون من المشهورات في السناب، صح ولا لا؟ موجود. نسأل الله أن يصلح الأحوال. فالإنسان يضحي من أجل دينه لا بدينه، يبيع دينه بعرض من الدنيا قريب، نسأل الله السلام. الأمر الثاني صاحب العقيدة والدين القويم لا يساوم عليها، يثبت عليها. النبي صلى الله عليه وسلم ساوم، قال والله بتنازل لكم، لا والله ثبت على دينه حتى لو كان فيها هلاك، عليه الصلاة والسلام. الأمر الثالث التوكل على الله، التوكل على الله. ومن يتوكل على الله فهو إيش؟ فهو حسبه. لا تحزن إن الله معنا. الأمر الرابع حفظ الله لأوليائه. الله عز وجل حافظ لأوليائه، الله عز وجل حافظ لمن يعبده ولا يشرك به شيئا. هذا الدين دين الله، الدين دين الله، هو الذي ينصر. يقول الله عز وجل إنا لننصر رسلنا في الحياة، إننا ننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ويقول في هذه القصة إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الذي بعده التخطيط السليم يؤدي لماذا؟ النجاح. النبي صلى الله عليه وسلم خطط فكانت ليش؟ النتيجة النجاح والفوز. الأمر الذي بعده تنشئة الولد والبنت، التنشئة الإسلامية الصحيحة يجعلهم يخدمون دين الله. منين أخذناها؟ علي شاب ولا كبير في السن؟ شاب. أسماء شابة ولا ما هي شابة؟ عائشة شابة، عامر بن فهير، كل هؤلاء، كل عبد الله بن أبي بكر كان يأتيهم بالأخبار، كل هؤلاء شباب فتربوا في جوار النبي صلى الله عليه وسلم في مدرسته، فأخرج لنا هذا الجيل المبارك. الذي بعده الهجرة ليست فقط أن تهاجر من بلد الكفر إلى الإسلام، بل أنت الآن وأنت جالس في بيتك مهاجر، مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. هل تريد أن تكون مهاجرا؟ إذن أهجر ما نهاك الله عنه. وأخيرا ابذل فيما وسعك أن يكون التاريخ الذي تتعامل به هو التاريخ الهجري. بعضهم يقول كل الدنيا الآن تاريخ ميلادي، أقول لك عند الضرورة استخدم التاريخ الميلادي، لكن ما دام منك في سعة من الأمر فاستخدم ليش؟ التاريخ الهجري.
بماذا؟ تذكرك بمحمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله عز وجل أن يبيض وجوهكم. جلستم هذا المجلس عشان إيش؟ تريدون ما عند الله، تريدون أن تقولوا في آخر المجلس قوموا مغفورا لكم. فأسأل الله أن يغفر لي ولكم ولوالدينا من له حق علينا، كما أسأل عز وجل أن يبارك لكم في أعماركم وأعمالكم وأهليكم وأموالكم، كما نسأل عز وجل أن يصلح ولاة أمرنا. اللهم أصلح ولاة أمرنا ووفقهم لما تحبه وترضاه، اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة يا رب العالمين. نسأل الله أن يكونوا سلما لأوليائه حربا على أعدائه، وجزاهم الله خيرا على ما يقدمونه للإسلام والمسلمين. وقوفهم مع أهلنا في فلسطين ندعو لهم أن الله يجزيهم خير الجزاء. كما نسأل عز وجل أن ينصر جنودنا المرابطين على الحدود، وأن يردهم إلينا منصورين يا رب العالمين. جزاكم الله خير، وإن أطلت عليكم، صلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.